هاي من مخليتها؟ انت شو عليك خلي ها مو صحيح؟ البارحة؟ اللي واحد ولا مليون؟ يلا يلا صورت والله. جمال العالم. هسه انت اربي المنايشتك يعني؟ اربي المنايشتك؟ اربي كلها ناجتني هيك تطلع على والله. قوموا. طب شو اسمه اللي يشتغل يقول لك بعدهم يشتغلون. اي. ضحكت البارحة كان نايم وياها مرتي. بشر مو 20. زين كاسوس ناشا مرتين. ساسوكي منو؟ ساسوكي زين من هو؟ ام العيوره يا ساسوكي عندنا كافي. هسه انتي هسه ماكو انتي صيري مثلي، لا تخليني اربي كلها هيك هيك. انت قرر انت. بعد بس بارزانهم راح يجي عليهم. لا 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 مو كله صار. ضحكت بعد بس ابو مروان وهاي بشهد. والشيخ كيروان. بالقرآن ده صوت. والشيخ كيروان. انت مجرد المشرية مطاخن بارزان يقول انت اختي الكبيرة وكاساس لليوم جسمي يمر علي يجي نص الليل فاتهم يجي طبع يجي يغطيني. انطي قال لك هذا البرا. ما نعطيهم ليش كلها نفسك؟ شنو نفسي؟ شوف هاي عبالها بعدنا نعيش. لا عفناه ورحنا كان هسه ما بالبارات انا كان هسه يوميا الشرطة لاقيتني ويا واحد ولا اسايش. بلا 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 بلا. يلا رنا قوم قوم وياها رقصنا ان شاء الله عيتها. شو تسوي؟ طالعنا اغنية خلينا نرقص ضجنا من الناس حتى. ليش ما طلعت؟ ليش وش اسمه؟ تتهبين ولا عرف. شوف دا يرقصون لك بعد ما نلاقيها يوميا. ما طلعنا ان شاء الله انا يوصل. ورا تروح وراهم. خرب الله. الله عليك وسار خليك. بس الحمام ما تطبخ.